في الحلقات اللي قبل كده اتكلمنا عن طبيعة المسيح، البشرية والإلهية. كان متوقع جدا الموضوع ده يكون محط اهتمام من المفسرين، عشان كده ظهرت هرطقات كتير جدا عن طبيعة شخص يسوع المسيح. طلعت تفسيرات أكتر عن مفهوم اتحاد الطبيعتين دول ببعض. والحقيقة إن الهرطقات دي برغم خطورتها وتحدياتها إلا إنها ساعدت الكنيسة في كل عصر إنها تصيغ إيمانها بصورة أوضح لكل الناس، عشان ما يكونش في مجال إنه تظهر أي تعليم مش قويمة. من أشهر الهرطقات الهرطقة الأريوسية، نسبة إلى أريوس. أريوس كان قسيس في الإسكندرية سنة 311 ميلادية، وتأثر بتعليم السبيليون اللي كانوا شايفين إن المسيح كان مجرد شكل وظهور لله الآب. مضمون الهرطقة دي كان بيقول إنه أريوس ينكر لاهوت المسيح ويرى إنه أقل من الآب في الجوهر، وإنه مخلوق، أو بمعنى أدق إنه كائن وسيط أعظم من الإنسان ولكنه أقل من الله، ومن خلال المسيح خلق الله بقية الكائنات. مجمع نقية المسكوني سنة 325 ميلادية رد على الهرطقة. أعلن آباء المجمع أن يسوع المسيح ليس كائنا وسيطا بين الله والبشر، لكن هو الله ذاته في شخص الكلمة والابن الوحيد، الواحد مع الآب في الجوهر والطبيعة، وأن تصريح أريوس ده هيؤدي لفكرة تعدد الآلهة، وهو ما لا تؤمن به المسيحية. هنكمل كلامنا في الحلقة اللي جاية عن الهرطقات اللي شككت في طبيعة المسيح.